اليوم الفيديو عبارة عن نسوان. لا، هو مو عبارة عن نسوان ولكن مليان نسوان. السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ اتمنى الكل بخير. رجعت لكم فيديو جديد وياكم جاك. طبعا شباب، البارحة بالليل نزلت story، قلت لكم منشنوني على فيديوهات او ارسلوا لي فيديوهات تحبون اسوي عليها reaction. فاحد المتابعين رسل لي كم فيديو، وان شاء الله نسوي عليها ردة فعل وياكم. تعرفون انه احنا ما ننتقد، احنا ابد ما ننتقد، احنا مثقفين مؤدبين، ولكن نسوي ردة فعل مثل ما يكون. نبي سحلة ابوصة ابوصة، ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم. Come on man، هذا شبيه؟ استفتهمنا انه الاغنية ترقص، احنا متفقين على هذا الشيء، بس يعني ليش تجرب شعرها Come on man، الايحاءات. خلينا ندخل حسابه ونشوف. مثل ما تشوفون، هذا حسابه عنده 84 الف، عمود بس يجرب شعرها. حتى اللي ما فهم راح يفهم. لحظة لحظة لحظة. زواج خلاك تمل. استاذ، انا ما اعلنت عن زواجي للامانه. شلون تعرفت على حمص؟ حمص تعرفت عليها مو على حب. شلون من دون كل البنات تعرفت؟ حمص. لا وافقت انه احنا نصير اصدقاء ولا وافقت انه احنا حمص؟ نصير احباب. شنو اسم حمص الحقيقي؟ كنت مخطط بان تبحث الزواج عبر النت؟ شلون تقبلت الزواج من بنية عبر الانترنت؟ لهذا السبب اضطريت اتزوج. هل واجهت اعتراض من الاهل؟ بس راح يعرفون. اعاده حياتنا لهم بعدين اخذتها. اه صح. اخذتها. الله، اخذها بعد. طبعا هذا يعني تعجز الكلمات عن وصف القذارة اللي هو واصل لها. Let's go، خلينا نشوف لنا شيء ثاني. وعبت الحب لك كله، اشبع بي وتسلى بلا. ندخل الحساب، ندخل. ما عندك، لا تحاولين، ما عندك ابد، لا تحاولين. مسطحة، يلعن ابو شكلك. جماعتنا العراقيين، شنو السالفة؟ يعني راح تظلون هيك كلكم بس ترفعون هذا المحتوى التعبان والخايس؟ Come on man، بس قل لي انه انت حقيقي. يعني شلون هذول النماذج يصعدون؟ اريد افهم، اني ما افتهم، اريد افهم شلون هاي النماذج اتصعد. احد يجاوبني. خلينا نشوف الفيديو اللي بعده. حسيت عند جناح من ضحكتي، وبس ضحكت انا تخيلت بالزفه. الثاني من بحثت انه شلون تصير YouTuber وكذا، قالوا لي انه تستخدم لغة الجسد بديك من تحكي من شي حتى توصل للناس الفكرة ويكون عندك تواصل مع المشاهد، بس مو بهالدرجة. يعني come on woman، ايه مضبوطة الجملة، come on woman، ايش تسوين؟ شنو هاي الحركات المبالغ بيها؟ لو اللي يعجبك واصلة نص مليون، 574 ألف، انت متخيل الرقم؟ 574 ألف، أني لحد الآن ألف. ليش صعدون هاي النماذج؟ يعني شنو اللي سوته؟ شنو اللي قدمته؟ لا شيء، هي عبارة عن وحدة بربو. هي هاي الحقيقة الصعبة، صعب البعض يقبلها. شعب يصعد برا نزلة post واصلة بيه للهند، حرفيا واصلة للهند بهذا محتواها التعبان اللي بس قاعدة تحرك بديها وحلقة وتتمرقص. إذا ظل بالحساب راح نغث أكثر، فخلينا نغير نروح على شيء ثاني. سنعود بعد قليل. عدنا. Okay، اسمع هذا الشعر عن الدراسة، راح يصحي ضميرك الدراسي، راح يخليك مباشرة. تتفل على الكتاب وتزته. اسمع وياي. شلونكم؟ شخباركم؟ هذا الشعر حق إهداء حق اللي يبي يدرسون وعندهم امتحانات بس ما لهم خلق يدرسون. يلا نبدأ. درسوا درسوا، جعل ما حد غيركم يدرس. درسوا، مستقبلكم أهم. مستبقلكم، مستبقلكم، تعرف شنو مستبقلكم؟ مستبقلكم، استغفر الله. أهم من التيك توك وغيره. شهادتكم سلاحكم، شغلكم عملكم، بيتكم بيوتكم، وكل شي حولكم، وأهلكم أهلكم يحبونكم ويخافون عليكم ويقولون لكم درسوا، ولكن انتوا تعاندون، وقلت لازم أسوي لكم شعير عشان تهتمون. درسوا، جعل غيركم ما حد يدرس. اولا شبيك؟ طيح الله حظك. شباب، شنو وضع البثوث حاليا بالتيك توك؟ اريد احد يبرر لي شنو اللي جاي يصير، يعني اني حيران صاير. ادخل يا اخي، دخلت بث البارحة، يمكن البارحة، ايه البارحة. 2,000 years later. بث مالها 100 وشوية. زين، 100 وشوية على شنو عايد يحقون؟ على رجليها؟ عذراء كنون هيك اسمها. احنا ما علينا، ولكن الاسم لا تحكم على الكتاب من غلافه، لا تحكم على العذراء من اسمها. خلينا ندخل نشوف. ها حسابها مثل ما تشوفون، عندها 345,000. شنو محتواها؟ أول فيديو محذوف الصوت. دوم خليك راقية ودوم خليك class. انا شو استفاديت؟ شو استفاديت؟ بس قل لي شو استفاديت؟ شنو اللي خلاها توصل لهذا العدد من المتابعين؟ تعالوا اشوفكم شنو اللي يوصلها لهذا العدد من المتابعين. وشوفوا الجارة يذبح سمارة وحسنه يريد. افهم شعورك يا صديقي العزيز. كفك كفك bro، كفك، افهم عليك. لازم تنطي الهدية الأولى، والأولى قاعدة بصفها بالسيارة. هسه لازم ننطي الهدية الأولى. لولا، this a gift for you. اصور وانا شخص قاعد يمي، اليوم راح انطي الهدية لفلان، اندار عليك شي انطي الهدية بيه. اضعاف النفط ذولهم امريكا وارهاب ومجوس. يلا يلا، راح اسوي لكم فيديو نفس هذا، وانتو صعدوا لي على التيك توك، وصلوه بقد اللي هي وصلته. ذولهم امريكا وارهاب ومجوس. هذا ايش فيه؟ لا يكون يتعاطى شيء ولا غيره. شوفوا هذا الشخص الأنيق اللطيف، ما أدري ولد لو بنية، ناشر صورة وكاتب خزرة من عيونه الكل يهابونه. نعم، انت لو تلاحظ الشكل انه خزرة من عيونه يخلي الكل sorry sorry. هاي اسمها سارة عبد؟ أم متأكدين مو عبد؟ إيه سارة عبد. هذا شيخ السنين أعلى من النجيم، هذا بل مش بالدم، هذا هو العشق هو. ليش تلبس ال dress مالتي؟ dress كريستيانو، وسخت ال dress. طيح الله حظك إذا كنت ولد، وطيح الله حظك إذا كنت بنت. والله أنا ما مقتنع، الاسم سرة بس الشكل ما أدري. أحب حواجبك. Okay، تعالي وليش، تعالي تعالي، عندي حكي وياك انت شخصيا. شوفت الحواجب. Te tengo todo pa' mí. Estoy segura. شفتي ولك؟ حقيقي، كله هذا حقيقي، مو مثلك راسمتهن رسم. نعم يا عزيزي المشاهد، هذا كل اللي عم تشوفه هذا مشاهير عندنا. انت اللي جاي تشوفني من غير دولة، ترى اني هم مصدوم حالي حالك. يعني جيت للبحث، كتبت ببحث التيك توك مشاهير العراق، وطلعوا لي ذول النماذج اللي جاي تنصدم بيهم انت، واني هم جاي انصدم بيهم حالي من حالك. صداع صداع. صداع صداع. ايه صداع. فيك صداع. ايه. صداع جتني دوخة، صداع جتني دوخة، صداع جتني دوخة. اي، ارفع حاجبك وهز واجعلك سحلية. ما شبهك ببنية، لان ما تشبه البنية ولا باي شكل. يعني ولد وقاعد يسوي اغراء ويهز حاجب ويرقص. وبس يا شباب، لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى انه ما انضريتوا بالفيديو وما اثر على صحتكم النفسية. لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد. اشترك اشترك. طفت الكهرباء مع ما انتهى الفيديو. وقت مناسب وجيد وراقي.